لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. من أرض عرفات، أرض الرحمة والمغفرة، حجاج دولة الإمارات العربية المتحدة اكتمل وصولهم الحمد لله اليوم إلى هذا المخيم الذي سبقه التجهيز والتحضير ليجدوا هذا المخيم الحمد لله مكتمل من جميع المتطلبات التي تجعل الحاج يؤدي هذا المنسك العظيم وهذا الحج في يسر وسهولة. وهذه التجهيزات هي بفضل من الله سبحانه وتعالى وبفضل قيادتنا الرشيدة التي تسهر على إسعاد الحجاج، فأوجدت الأطقم والفرق العمل الميدانية التي جهزت وحضرت واستعدت لمثل هذا اليوم. فلقيادتنا الشكر والتقدير، ونحن في هذا اليوم العظيم نترحم على الشيخ زايد والقادة المؤسسين بنات الاتحاد، ونرفع أيدينا بالدعاء أن يحفظ سيدي رئيس الدولة ونائبه وأخوانا حكام الإمارات، وأن يديم علينا الخير والنعم التي ننعم بها في دولة الإمارات العربية المتحدة. كذلك أود أني أشكر الجهود العظيمة التي تقوم بها المملكة العربية السعودية الشقيقة ملكا ووليا للعهد وحكومة وشعبا فيما نراه من تميز وتطور ملحوظ سنة بعد سنة في الحج. فهذه جهود جبارة نقف أمامها بالشكر والتقدير. كذلك الشكر موصول إلى فرق العمل الميدانية التي سواء الصحية أو الإدارية التي عملت على تهيئة هذه الأمكنة ليؤدي الحاج كما ذكرت حجه بكل يسر وسهولة. نشكر كذلك أصحاب الحملات الذين يرافقون حجاجهم خطوة بخطوة، ومعهم الأطقم الصحية ومعهم الإفتاء، وبالتالي الأدوار هنا عندنا متكاملة. والحمد لله إلى هذه اللحظة التي أحدثكم فيها جميع حجاج دولة الإمارات العربية المتحدة بخير وفي صحة وسلامة. إن الحمد والنعمة لك والملك لا